أهلا بكم في الجزء الثالث من هذه السلسلة. في الجزء السابق تعلمنا إضافة وربط سيرفر فوتون بمحرك ألعاب يونيتي. في هذا الجزء سنبدأ بإعداد اللوبي الخاص بلعبتنا وعمل اتصال بين اللاعب وسيرفر فوتون ومحرك ألعاب يونيتي. لنبدأ بعد الشارع. في البداية سنقوم بالذهاب لمجلد أسيت ومن ثم سين لإضافة مشهد جديد. الأول سيكون هو لوبي سين والمشهد الثاني سيكون جيم سين. تعديل الاسم الأول. لوبي سين. سنقوم بعمل دوبليكيت للسين. يصير الاسم الثاني يكون جيم سين. لوبي سين هو المشهد الأول الذي سنراه عند بداية اللعبة. جيم سين هو المشهد الثاني الذي يظهر عند بدء اللعبة أو ضغط على ستارت لبداية اللعبة. بعد إضافة لوبي سين وجيم سين سنبدأ بإعداد اللوبي الخاص بلعبتنا. سنقوم بإنشاء مجلد خاص بالسكريبت. سنقوم بتسميته create new folder. نقوم بتسميته script. ومن أجل تنظيم المشروع سنقوم بإضافة مجلد جديد داخل مجلد السكريبت وسنقوم بتسميته فوتون سكريبت. سنقوم بفتح المجلد فوتون سكريبت وسنقوم بإنشاء Create C# Script. نقوم بتسميته لوبي وسنقوم بفتحه في فيجوال ستوديو. بعد فتح فيجوال ستوديو سنقوم بإضافة فوتون بن وفوتون ريال تايم وسنقوم بكتابتهم هنا في الأعلى. أيضا سنقوم بإضافة فوتون ريال تايم. بعدها سنجعل هذا السكريبت public static لنستطيع الدخول إليه من أي سكريبت آخر سنقوم بإضافته لاحقا. سنقوم بتسميته لوبي سكريبت. بعدها سنقوم بإضافة private void وهي awake. وسنقوم بكتابة التالي لوبي سكريبت equal this. ومن ثم لعمل الاتصال مع سيرفر فوتون سنقوم بكتابة التالي فوتون network connect using setting. سنقوم بكتابة القوسين ومن ثم الفاصلة المنقوطة. بهذه الطريقة نكون قد أنشأنا الاتصال مع سيرفر فوتون. إلى هذه النقطة ونكون قد أضفنا مشاهد اللعبة لوبي سين وجيم سين. أنشأنا مجلدات السكريبت وأنشأنا سكريبت خاص باللوبي. وفي هذا السكريبت قمنا بخطوات البداية. أضفنا فوتون بن وفوتون ريال تايم للسكريبت. جعلنا هذا السكريبت public static لنستطيع الدخول إليه من سكريبت آخر لاحقا. أضفنا void الأويك وفي void start أنشأنا الاتصال مع سيرفر فوتون.
إلى هنا وننهي هذا الجزء لتكون الخطوات بسيطة ومفهومة لجميع المتابعين. شكرا لكم على المشاهدة، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لمتابعة الأجزاء القادمة. نلقاكم بخير في الجزء القادم.